السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم شجن في مقطع اليوم راح oh my god استحيت. اليوم في مقطع اليوم راح أوريكم مشتريات المدرسة. طبعا أدري المدرسة الحين بتكمل تقريبا شهرين إذا خلص هذا الأسبوع، اليوم الثلاثاء، إذا خلص يوم الخميس خلاص بكمل شهرين، وأنا توني أصور مشتريات المدرسة. ليه؟ عشان يعني صراحة قبل أسبوعين توني تقريبا أسبوع مو اللي فات اللي قبله توي صار عندي جوال. فيا خلينا نبدأ، ما بيك أكثر سوالف. طبعا ما أدري ليه أحس إني مستحية يعني أول فيديو كذا. أول شيء نبدأ طبعا بالشنطة، أعظم شنطة وأكثر شنطة cool بالمدرسة. طبعا أنا يعني I am the coolest person in my school. 1 2 3. Wow creeper، والله إنها رهيبة مرة في الواقع. عاد التصوير عاد يعني لك عليه، عاد مرة رهيبة. شوفوا عندي هذه الميدالية، ميدالية ماريو من صديقتي. عندي هذه الميدالية شجن edition، ما في إلا واحدة في العالم، بس أنا مسويتها، يعني مو أنا مسويتها، هذا السيكل من ماك وهذه الميدالية وهذه أنا مركبتها. الطاري شوف الشنطة فيها 3، 1 2 3. طيب نبدأ بأول جيب اللي هو حاط فيه عطر، بنادول، أقلام هذه من يومي بالمتوسط الظاهر، لا استغفر الله السنة اللي فاتت اشتريتها. بيبي شارك حاطة فيه بنادول وكريم ومفتاح البيت. طبعا الجيب الثاني ما حطيت فيه شيء لأني أنا أحط فيه الكتب بالعادة، بس الكتب أحطها في المدرسة لأنها ثقيلة قسم بالله. كتب ثاني ثانوي أعوذ بالله مليون ألف كتاب، والله ما أجيبها، أجيب الكتب بس اللي علينا اختبارات وكذا. وعندي هنا أحط فيه الأوراق والملفات، حاطة دفتر الأحياء، يا جايبته ليه ما أدري، أكره السبت، لا ما أكره السبت، الأحياء إيه هذه خالصين منها، بس أكره الأحياء إيه هذه بعد خالصين منها. بوريكم بعد والله إن عندي أغراض مرة wow. ليش كذا الشمس مخليه يدي مرة بيضاء؟ دقيقة، كذا يدي طبيعية، كذا يدي بيضاء. شوفوا عندي المقلمة والله مرة رهيبة، شوفوا 1 2 3. الأفنجرز، أحبكم قلب، يعني وين بعد قلب مرة معوق. طيب شوفوا طبعا شخصيتي المفضلة ايرون مان، يلا خليني بسوي لكم جولة فيها. كذا تفتح، طبعا كل أغراض الشنطة والمقلمة وال lunch box والمطارة من نون كلها. شوفوا هنا في درج أوريكم فيه مسطرة لولوكاتي، ما في إلا حبة في العالم بس هي معي، فهمتوا؟ طبعا هنا نجي لما الأقلام. Wow عندي حاسبة أخوي لأن أنا ما عندي حاسبة، قلم ماريو في جميع الألوان، وبرضو هذا limited edition، ما في إلا تقريبا 3 حبات في الدنيا كلها. طبعا اختاروني نينتندو عشان أنا أخذها. وعندنا القلم الخرافي هذا اللي يقعد معي لين آخر السنة وزود بعد لين السنة الجاية. عندي شو اسمه طامس، هذا عندي من أيام المتوسط. وش اسمه صمغ، هذا المقص والله ما تعرفون قصته قسم بالله، تدرون عندي من رابعة ابتدائي، يضحك. وعندي شيء مرة روعة، شوفوا بس، شوفوا 1 2 3. Wow قلم تيركس مرة أعجبت فيه، بس خرا ما يكتب، استغفر الله يعني على طول ألفاظ وسخة. طيب مشكلة الشمس كيف، عشان أنا قاعدة أصور على الدريشة. مرة رهيب، شوف التفاصيل التفاصيل التفاصيل. عندي ال highlighter اسمه ما أدري، highlighter أزرق على شكل سمكة. يو اليوم ماخذين اختبار أحياء عن الأسماك والبرمائيات، يع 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 استغفر الله كنت بسوي شيء بس خلاص. عندي هذه براية، ما أدري وش يسمونها، براية مبرة والله ما أدري، حقت على شكل سيارة. هذا القلم رهيب، أحب هذه النوعية اللي هي ما أدري وش اسمها. آخر شيء يعني إني حاط عندي شو اسمه مرطب في المقلمة، يعني إني بقعد أرطب، ما عندي سالفة. طيب الحين بوريكم المطارة وال lunch box، بعدها الجزمة مرة روعة روعة أغراضي ترى والله العظيم مرة يعني صدق يعني والله مرة حلوة. شوفوا أوريكم المطارة. دو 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 دو. مطارة ال Avengers ومقلمة Avengers، مطارة Avengers. شوفوا والله كان في مطارة في بالي ثانية، كان في هنا زي زر كذا يطشر، كنت بسوي بها مقلب بصديقاتي، بس يوم جيت اطلبها ولا مخلصة. كذا في هنا كذا اشرب، وعشان لو ابي الكاريزما ما ارفع المطارة زي كذا، افتح كذا واشفط. احس اني قلت كلمة غلط بس ما ادري. المهم شوف التفاصيل، عينكم على التفاصيل. ترى هذه اذا لمستوها كذا تحسون فيها كذا يعني شو اسمه. وعندي الحين ال lunch box. طيب بتقولون يعني وشو يلا شكله وشو يعني، بتقولون Avengers، بقول لا عاد دعوة حلبت ال Avengers وكذا يعني. والله ان ال lunch box اقسم بالله انه خطير والله العظيم. شوفوا رهيب رهيب رهيب. طبعا انا لو كنت يعني في شو اسمه، لو كنت انا من ال Avengers والله ودي اصير Iron Man، بس يعني فهمتوا هو ولد ولا بنت. الحين تقولون Iron Heart شو اسمه ذيك الزق، استغفر الله عيب عيب. طيب نوريكم شكلها، 1 2 3. والله انه رهيب. حتى في تقسيمات ثانية بس هناك حطتها يوم ما خلق اجيبها، ما قد استخدم ذيك التقسيمات. لا هذولي مرة رهيبات، بوريكم صور استخدمتها بال lunch box والله مرة رهيب. شوفوا في هذا علبة عندي احط فيه صوص اي شيء يعني اكل صغير ما ابي يطير. خلصنا من ال lunch box، lunch box حتيته. Oh my God والله reaction حلتيته يضحكني مرة. Oh my God مستحيل حلتيته. Lunch box. إيه صح نطلع دفتر الرياضيات عشان بحل واجب والكفايات، عشان عندنا اختبار بكرة. طبعا بوريكم أول شيء box الجزمة، طبعا شريتها من اديداس، هو من معوقة من اديداس. طيب شوف بوريكم ال box وانتم حللوا بس من نظركم. شوفوا تقولون ها شجن Star Wars شلون اديداس؟ وريتكم اياها. Oh my God مستحيل شلون تعاون Star Wars و Adidas، روعة اكيد بيكون منتج اكيد روعة اكيد. طبعا اذا فتحنا ما في شيء، بس يعني عشان اوريكم عرض وكذا، لا تصدقون ال social media. ال social media oh my God حلتيته مرة. طيب اوريكم الجزمة، 1 2 3. يوعد نظفتها امس. شوفوا شوف التفاصيل. طبعا توسخت شوي يعني على الاطراف وزي كذا يعني، لان تقريبا شهرين ندرس، بس شوفوا عينكم التفاصيل. Oh my God oh my God oh my God oh my God. شوفوا هنا، شوفوا يعني دعسة كرمون، شوفوا مكتوب فيها Star Wars. Oh my God مرة روعة. ما ادري احس اني مستحي ما اعرف اتكلم. وبس هذه كانت اغراضي وبس، مع السلامة.